الاخوان؟ بخير هانيين، كلشي مزيان. نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. ان شاء الله غادي تشوفوا معايا الطريقة كيفاش كندير باش يكون عندي البيض بكثرة. ها انتم كما كتشوفوا راه خلطت لهم هنا الشعير مع النخاله، وغادي نخليه يسخن مع هذا البرد هذا. ما كيخليش الدجاج يبيض الا ما سخناه، ضروري خصو يسخن. هادو راه تنعطيهم غير الكتاكيت الصغار واللي عندهم 6 شهور، فاش يلاه غادي يبداو في البيض كنعطيهم هاد التخليطه هادي. ما شفتو على عينكم راه ديما تيكون سميتو ديما البيض موجود عندي، ما عمرو تقطع. وكنصحكم بهاد النصيحة هادي باش ديروها. انتم كما كتشوفوا راه تنجيبوا لهاد البيت هادي هنا فين عندي، فين تنحط العلف وتنحط فيه شحال من حاجة. هانتوما كما كتشوفوا راه النخاله والشعير وشوية الذرة تنديرو باش يسخن هنايا، وراه تيعطيني واحد النسبة ديال البيض. كنسخنو راه كيعطيني واحد النسبة ديال البيض اللي عالية بزاف. وكنصحكم بهاد النصيحة هادي، النخاله الشعير الذرة راه وتسخنوه في واحد البرمة بحال هادي راه يعطيكم البيض مزيان. ونتمنى ان شاء الله باش تعطيوه في الصباح ووسط النهار والعشيه. هانتوما كما كتشوفوا غادي نزيدو حلبة الجماهير، راكم عارفين الحلبة راه كنزيدها ضروري. الحلبة راه حتى هي راه زوينة كتسخن الفلوس. هانتوما كما كتشوفوا نقدموا لهم العشاء.